السلام عليكم، اهلا بيكم معايا في قناه وصفات لجمالك. معاكم زي ما اتعودتم خبير التجميل والاعشاب وتطوير الذاتي والاسري مريم يحيى. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، هنتكلم عن حاجه رائعه جدا، عن وصفه من الوصفات الرهيبه جدا جدا. الوصفه بتاعتنا النهارده دي عن اطاله الشعر. المكون اللي احنا هنستخدمه في الوصفة بتاعتنا من الحاجات البسيطة اللي مش غالية خالص، بالعكس سعره بسيط، الكيلو منه ما يعملش حتى 5 جنيه. الحاجة اللي احنا هنستخدمها النهاردة احنا اصلا بنرميها. لن تتوقعوا مدى فوائدها الرهيبة جدا. النهاردة هنتكلم عن مشروب رهيب. المشروب ده مش هنشربه بس، لا، هنشرب منه كوب وكوب وكوب منه، بس هنحط عليه اضافة حاجة زيادة، هنحطه على شعرنا او هنستخدمه على شعرنا. وفعلا فعلا ان شاء الله باذن الله لن يتوقف شعرك عن النمو. طيب ايه هو وهنعمله ازاي والاستخدام ازاي؟ اول حاجة المكون الرئيسي بتاعنا هو البنجر او الشمندر او الشندر زي ما انتم شايفينه اي شكله. تمام. لكن انا مش عايزاه لوحده المرة دي انا عايزاه بالورق بتاعه اللي احنا بنرميه، اللي غالبا كتير قوي بتروحي السوق تشتريه يوزنلك بيه وبعدين يقطعلك الورق ويرميه ويديكي البنجر لوحده. لا، انا عايزة البنجر بالورق كله على بعضه. طيب هستخدمه ازاي؟ هبدأ اجيب سكينة، اقطع الورق، هغسله كويس جدا جدا بالمية، وبعدين ابدأ اجيب البنجر هقشره، هقطع البنجر وهقطع الورق اللي انا غسلته، احطهم في الخلاط، احط عليهم كمية مناسبة من المية، وابدأ اضربهم في الخلاط كويس جدا، وبعدين ابدأ اصفيهم. هاخد كوب منه يوميا على الريق الصبح، وكوب تاني بعد ما اخدت الكمية اللي انا عايزاها هشربها. هجيب حوالي 7 فصوص توم. تمام. هبدأ اقشرهم احطهم في الخلاط مع الاوراق اللي انا قطعتها وضربتها في الخلاط، احط معاها 7 فصوص توم، هضربهم في الخلاط تاني، وبعدين ببدأ اصفيهم. اللي انا صفيته ده هيتشرب زي ما قلت لكم كوب على الريق، كبار صغيرين هو ممتاز. فوائده رهيبة جدا. له فوائد العلاج او مكافحة وعلاج كمان والعياذ بالله الخلايا السرطانية بشكل رهيب. بس طبعا مع نظام غذائي، ان انت ما يعني لا قدر الله الناس اللي عندها سرطان ما تاكلش بروتينات خالص ولا لحوم. وبيبقى مشروب بشكل معين مع اضافة الجزر وبعض المكونات. ان شاء الله نحاول نعمله لكم فيديو من الفيديوهات على قناة هل تعلم مع مريم يحيى. بالمناسبة هسيب لكم اللينك بتاع القناة اسفل الفيديو في صندوق الوصف، فيها معلومات طبية ومعلومات عن بعض المكونات الخاصة بالتجميل البشرة والشعر، لكن بنتكلم عنها بصيغة هل تعلم، وبنتكلم عن المكونات بحد ذاتها تفيد ايه كمان، مش بس في اطار الخلطة او الوصفة. يعني زي ما قلت لك، بعد ما تضيفي عليه الثوم وتضربيه في الخلاط وتصفيه، هنبدأ نستخدمه كالآتي للشعر. اول حاجة هتبدأي تغسلي شعرك بالمية والشامبو بشكل جيد، وبعدين بنبدأ نوزع الخلطة دي على فروة الراس والجذور، كل الشعر من الجذور لحد الأطراف. وبعد كده طبعا بنبدأ بعد يعني ما بنوزعها على الشعر كله، بنبدأ نسيبها على الأقل من ساعة لساعتين على الشعر. بعد كده بنغسل الشعر بمية دافية وكمية بسيطة من الشامبو لو انتي عايزة طبعا تتخلصي من ريحة الثوم. بس هي يعني ريحة الثوم بتكونش قوية لان البنجر بيطغى عليها، ريحته بتطغى عليها. وبعدين بنبدأ ندهن الشعر عادي، اي الدهان بتاعنا عادي مفيش مشكلة. وتاني يوم بنعمل نفس الحكاية. برضو بنستخدم بنشرب المشروب، بنعمل الماسك على الشعر من الجذور للأطراف. لكن أنصح طول فترة الماسك حاولي تدهني شعرك كميات بسيطة من زيت الزيتون مثلا أو زيت جوز الهند أو أي مرطب بتستخدميه. حاولي تبعدي عن الكريمات شوية، عشان مش كل يوم نبدأ نضطر ان احنا نغسل الشعر قبل وبعد الوصفة. فممكن طبعا شعرنا يتغسل مثلا مرتين في الاسبوع او 3 مرات في الاسبوع. يعني وبعد الوصفة ممكن تسيبيها على شعرك مع الأهمية الشديدة لغسل الشعر أقل حاجة 3 مرات أسبوعيا. طبعا الوصفة بتاعتنا المفروض بتتعمل بشكل يومي، كل يوم نستخدمها وكل يوم نشرب المشروب. انما لو صادف انك بعض الايام ما قدرتيش فيها تحطيها على شعرك، يبقى ما توقفيش شرب المشروب، تشربيه. لو ما قدرتش اعملها على شعري هشرب برضو المشروب، لكن
عشان الاقي النتائج اللي انا بقولك عليها، ان انت فعلا شعرك لن يتوقف عن النمو، هيفضل يطول يطول وهيدي طول رائع وجميل. على الاقل لازم تستخدميها على الاقل من 3 ل4 مرات في الاسبوع، يعني يوم بعد يوم. فحاولي انك ما تقلليش عن كده، يبقى عشان ما تتلخبطيش. المفروض ان احنا نستخدمها يوميا، بس لو مع البرد او انتي مشغوله هستخدمها يوم بعد يوم. ولازم الشعر يتغسل على الاقل 3 مرات اسبوعيا. بعد الوصفه المفروض بساعتين بشطف الشعر بالميه، انما لو اضطريتي انك ما تشطفيش شعرك وتسيبيها على شعرك عادي، ممكن تحطي تاني يوم عليها تاني، بس مش اكتر من مرتين، ولازم الشعر يتغسل. وخدي بالك من حاجه مهمه، يعني لو هي لسه مبلوله على شعرك او لسه في منديه شويه على شعرك، ما ينفعش تنامي بشعرك على اي مخده، لان هتصبغ لون احمر على المخده نفسها او على المكان اللي بتنامي فيه. فالافضل ان احنا نغسلها بالميه بقى بعد الوصفه، او ان انا احاول بقى الف شعري مثلا بحاجه قطن او كده، عشان خاطر ما تعمليش لون في المخده. الناس اللي هيقولوا لي احنا صابغين شعرنا باللون الاصفر مثلا او اللون الاصفر او الميش، هي هتغمق الشعر، يعني ممكن بنسبة الشعر يتلون شوية. فلو انتي صابغه شعرك اصفر ويعني عايزة تحافظي على اللون ففي الوقت ده مش هينفع تعملي الوصفة. الوصفة مناسبة لجميع انواع الشعر. الوصفة مفيش منها اي ضرر لاي عمر من الاعمار، ولا شرب المشروب، ولا حتى طبعا وضعها على الشعر. انما بالنسبه للاطفال بقى تحت سن ال3 سنين، بالنسبه لشرب المشروب اعمل لهم بنجر لوحده من غير الاوراق، لان الاوراق هيبقى طعمها صعب عليهم شويه. فاعمل لهم عصير البنجر لوحده، البنجر بس بدون اوراق تحت ال3 سنين. وحط لهم مثلا معاه جزر، اضربيه في الخلاط مع جزر ولا حاجه، هيدي طعم احلى، او مع البرتقال. البرتقال جميل طبعا مع البنجر، هيدي طعم اجمل، فهيستساغوه وهيتقبلوا الطعم بتاعه ان شاء الله. اتمنى اكون جاوبت على كل الاسئله كام مره، وينفع احطها لمين ومين ما ينفعش، عدد المرات والوقت اللي بتتساب فيه الوصفه على الشعر، عشان اكون جاوبت على كل الاسئله. عشان لو في اسئله فيها نفس الحاجات اللي انا جاوبت عنها في الفيديو، هيبقى الناس اللي بتسال ما شافتش الفيديو كامل. اتمنى تشوفوا الفيديو كامل عشان تقدروا تستفيدوا. عشان انا شويه بطول في الفيديو عشان اقدر ان انا اجاوب على كل اسئله الناس، والناس تبقى فاهمه الشرح وافي، ميبقاش فيه اي مشكله ان شاء الله لاستيعاب اي حاجه خاصه بالفيديو. ما تنسوش طبعا زي ما اتعودتوا معانا نحط لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد من الناس تستفيد منه. وطبعا ما تنسوش تشتركوا معانا في القناه عشان يوصلكم كل وصفاتي اول باول. وصفاتنا كلها بسيطه في متناول ايد الجميع. شكرا لمروركم الرائع، والسلام عليكم.